التاسعة قال لك ما تطولوش. تفضل اي coach. ماتش كيما الماتشات الكل ما كانش ساهل، تعرفوا فماش حتى ماتش ساهل، surtout في ال sprint الاخر هذايا نتاع ال championnat. الناس كلها حاجتها ب 3 points. سيدي بوزيد تعرف زاد هي تلعب، سامحوني، سيدي بوزيد تلعب على سقوط زاد، donc باش تجي تلعب حظوظها الكل. احنا يظهر لي بعد ال victoire نتاع سليمان، قلت انا قبل ما سليمان ما عادش عندنا حق باش نضيعوا حتى point. هذاك علاش تراو في الماتش des hauts des bas، معناها كنا باهيين ومن بعد طاح ال rythme complètement، صار relâchement. deuxième mi-temps يظهر لي ب les changements اللي صاروا اكثر frais، خاطر راهو تعب كل نهار الماتش، راهو اللاعبيه مساكن معناها يجبدوا من العظم كما نقولوا. donc bravo للاعبيه encore اللي ظهروا مرة اخرى اللي راهو peut-être نجموا نتعداو à côté، معناها نحكي كورة ولا rendement، mais راهو الروح موجودة والقلب موجود. هذاك علاش اللاعبين كل ماتش قاعدين يعطيو le max. donc نحب نشكرهم، برافو ليهم، خاطر راهو نعاود نقول peut-être كثرنا، mais هذاك هو، راهو في situation هذه صعيبة برشا على الناس الكل، احنا staff واللاعبيه وكل. donc ونعرفوا قلت لهم اللاعبين لازمنا احنا نخرجوا، كان احنا نجموا نخرجوا معناها رواحنا من ال situation الخايبة. ان شاء الله بال victoire نتاع اليوم قاعدين ماشيين l'objectif نتاعنا. نعاودوا نقول l'objectif مازال ما وصلنا لهوش، mais قاعدين peut-être كل مرة قاعدين نقربوا اكثر، surtout مع résultat نتاع l'adversaire direct نتاعنا اليوم. donc ما علينا كان نعاودوا نخدموا، ننساو الماتش هذا بالباهي وبالخايب. بعد نهارين اخرين عندنا ماتش صعيب في بن قردان، donc باش نمشيو نلعبوا حظوظنا الكل. كما قلت ما عندناش حق باش نضيعوا بوانات. ماتش اليوم كان كما قلت لك سهلنا على رواحنا بونتو الاول، بعد عاودنا بونتو بكري، بعد عاودنا صعبنا على رواحنا في ما عرفناش نتعاونوا مع ال mi-temps الاول. بصراحة صار relâchement، l'adversaire خدا ثقه، و mais deuxième mi-temps يظهر لي كنا équilibrés و bloc نا كان قريب لبعضه وماركينا زوج بونتو، كنا نجم نماركيو اكثر. سي سعيد، المره الاخرانية اللي هنا حكينا قلنا على ال premier joueur décisif في البينالتي هو غندي، دوما غندي لعب terrain هو اللي شاط بينالتي. وحاجه ثانية كنت تحكي على الروح وال solidarité، يظهر لي لقيناها وقت اللي ادم جرب ماركا، اول joueur مشى هو صبري خليفة. شوف، يظهر لك ادم كي ماركا الناس كلها مشات، staff، banc، اللي يلعبوا، الناس الكل، خاطر نعرفوه الملاعب يمر بفترة صعيبه، tellement يحب يماركي parfois يتعدى côté. البونتو هذاك تعب عليه، صبر عليه، بكى عليه، يبكي déjà بكري من بعد البونتو هذاك. علاش مشينا له الناس الكل؟ خاطر مش ساهل في عمره هو في situation اللي هو فيها. شوف، اللي حسوا ادم وبكى حاسينه الناس الكل. احنا الضغط اللي عايشينه تو في ال club بصراحة بدات تترجم عند ادم، mais ذاك هو، كلنا عايشين في الضغط. وشوف، وما يحملش الضغط ما ينجمش يلعب في جمعية كبيرة ولا يعني في جمعية كبيره. donc فرحان برشا ادم اليوم. انا صدقني فرحان البونتو ادم اكثر من ال victoire، خاطر بالنسبة ل l'attaquant في عمره هو يدخل في ال doute تولي صعيب باش تعاود. الحمد لله يظهر لي تو، و surtout اكثر هو فرح surtout بال réaction تاع اصحابه، هذيك بدات فرحته اكثر من البونتو. وبرافو ليه وان شاء الله مبروك عليه. بيلانتي، شوف، ما فماش، نادر كان premier tireur، بعد ما ضيع شد حد بلاصتو en attendant. donc هذاك هو، ما فماش، دخل عطينا زهير اكثر expérience في وقت خايب. donc زهير يعطيه الصحه، تحمل المسؤولية وكهو. احنا عطينا في الاخر résultat تمشي، شكون يماركي ما عندناش حتى مشكل. شفنا حمدي العميدي حب يشوطها. شوف، حمدي يلعب في روحه تو في période باهي برشا، قاعد كل ماتش يماركي. بالنسبة لي خلينا نقول لك meilleur joueur في الماتشات الكل، mais parfois لازم يعرف اللي ثم كان هو désigné، mais قبل ما يدخل زهير، دخل زهير ولي زهير قبله désigné، donc ما فيهاش حتى سر. سي سعيد، اليوم الصغير تعاقد مستقبل سليمان، vous avez creusé l'écart. نحب نحكي على اللاعبين. اليوم شفنا كوسي، شفنا رامي الودي، شفنا مادو سابو، استرجعت اللاعبين الكل، surtout قبل rythme عالي نهار الخميس، نهار الاحد زوج مقابلات، بن قردان في بن قردان ثم مقابله في رادس. لا، بالنسبة لرامي مازال مريض، ماهوش معنا، كان معنا مرض البارح، donc ماهوش معنا اليوم. رودريك c'est vrai رجع من بعيد اليوم. شوف، رودريك profil نتاع رودريك يتمناها entraîneur بصراحه، donc نستناو فيه احنا وقتاش يرجع. عطيناه temps de jeu اليوم، دخل في وقت معناها vraiment délicat شوي، mais يعطيه الصحه، معناها vraiment خارج طرحه كيما نقولوا. donc احنا مستحقين نعرفوا les périodes جاي مستحقين اللاعبين الكل، هذيك علاش قاعدين نحاولوا كل واحد نعطيوه temps de jeu، en même temps نحافظوا على l'équilibre نتاعنا باش au moins من هنا لقدام نلقاو l'équipe الكل، معناها اللي حاجنا به يبدا حاضر ان شاء الله. اسكندر العبيدي مازال غايب؟ اسكندر وشهاب تعرف رجعوا من بعيد، في ماتشات ورا بعضهم كل نهارين ماتش. هما عملوا effort كبير، donc تعرضوا لاصابة زوز، ان شاء الله لاباس ليهم، ان شاء الله بقدر ربي بعد جمعه يكونوا زوز موجودين ان شاء الله. هو الشيء. شكرا، يعطيكم الصحه.